داير المغرب تنتج سنويا مدخولها من الفوسفات 578 مليون دولار، تونس في 104 مليون دولار برك، هي الثانية عالميا بعد الصين، احنا نمرو 5. ومن الاشياء اللي في البرنامج نحب نحطها، نحب نرجع تونس في الرتبة الثانية، المرتبة الثانية كما كانت. باهي كما كانت بالضبط. شوف الاساس نتاع اولا 90 يوم، انا قلت للسيد الرئيس 90 يوم، بعد 90 يوم ينجم ينحي، معناها متحمله مسؤوليه. هي ما 90 يوم دون ان اوبجيكتيف قد لك عطينا ال5 نقاط الاساسيه فاطمه. كان جيد دونك نحكي من الناحيه السياسيه، من الناحيه السياسيه ما شاء الله عليك مدام، سالتيني سؤال لا نعملوا عليه حوار كامل نورمالمون. كي تروح من امريكا نرجعوا. باهي الحاجه الثانيه، عندنا قانون طوارئ اقتصاديه واجتماعيه، كل وا مارشال فات ريت كيما قانون طوارئ الامنيه، فما طوارئ اقتصاديه واجتماعيه اللي منها مثلا نحلوا بها مشكله التلوث، في 90 يوم تتحل مشكله التلوث تاع صفاقس وتاع غيرها، فما سطر في القانون لازم يتبدل. الكفاءات هذه نتاع الخارج اللي هي لازمها تجي، هذوما فما قانون طوارئ اقتصاديه واجتماعيه هذا اللي انا ما اعلنتش على الخطوط الكبرى نتاعه لاسباب بالطبيعه، خاطرك انت استراتيجيه العمل نتاعك ما تنجمش تعطيهاش، اما انا نحب نهز السيد رئيس الجمهوريه. واخر نقطه مدام سالتيني على التعيينات، بالنسبه لي انا الحكومه ما نخبيش عليك راهم يتبدل فيها حتى شيء كحكومه. اش عندي وزاره الماليه، ما عادش وزير ماليه اليوم، وزيره ماليه كاتب دوله الماليه والاقتصاد، لحظه واحده كاتب دوله الماليه، وزاره والطاقه كاتب دوله للطاقه. شنو هما اللي يتبدلوا اللي انا نحب نجيب فيهم دي سي في رئيس الجمهوريه؟ لي بي دي جي نتاع المؤسسات العموميه الكبرى، بي دي جي ستيك، بي دي جي سونيت، الجروب شيميك، التونيسير، هذه لي بي دي جي المؤسسات العموميه نتاع رؤساء المديرين العامين الكل. رؤساء المديرين العامين نتاع المؤسسات العموميه هذه لازمها كفاءات بالرسمي، وتنحي قانون 96 على شرط. ايوه فصل ذاك كنت باش نمشي الحبس في جرته هذاك الفصل 96، هو راهو فصل 96 حتى ال 101 ها توا باش هذوكم الكل، هذاك ينحيه خاطر هذاك مكبل الاداره التونسيه ومخلاها موخره ومخلاها خايفه، وشطر العباد في الفريقو توا من شنو من فصل 96، دونك هذاك يتنحى.